الحمد لله الذي أكمل لهذه الأمة شرائع الإسلام وفرض على المستطيع منهم حج البيت الحرام وجعل أحد أركان الإسلام. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل فضله والإكرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل من صلى وحج وزكى وصام. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا أيها الناس، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي خير زاد ولباس. أيها المؤمنون، نستقبل في هذه الأيام موسم عمل صالح، ألا وهو عشر ذي الحجة. وعشر ذي الحجة هي الأيام التي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. فينبغي لنا أن نجتهد غاية الاجتهاد في الأعمال الصالحة في هذه الأيام العشر أشد مما نجتهد في أيام عشر رمضان، لأن الحديث عام: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فنجتهد فيها في العمل بكل عمل صالح من الصلاة والذكر وقراءة القرآن والصدقة والصيام والإحسان إلى الخلق وغير ذلك، كما أن النصوص قد دلت أيضا على استحباب الإكثار فيها من التهليل والتكبير والتحميد. أيها المسلمون، إننا نستقبل أيضا في هذه الأيام موسم الحج، وقد فرض الله عليكم الحج مع الاستطاعة وجعله نافلة بعد الفريضة إلى قيام الساعة. فقال سبحانه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال صلى الله عليه وسلم: الحج مرة فمن زاد فهو تطوع. رواه أحمد. والشريعة قائمة على اليسر ورفع الحرج. قال تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقال تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. فإلى كل من أراد الحج وعزم على السفر إليك هذه التوجيهات الكريمة زادا للحاج والزائر والمعتمر. أولا، يجب أداء الحج أداء صحيحا، لأن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا لله سبحانه موافقا للسنة. قال صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم. رواه مسلم. ثانيا، ينبغي على الحاج الالتزام بالتعليمات الصادرة من الجهات الرسمية المشاركة في تنظيم الحج كالأجهزة الأمنية وغيرها من الجهات الخدمية، لما في ذلك من تحقيق المصالح عامة وحفظ الأنفس وتيسير أداء النسك. ويدخل في ذلك عدم أداء الحج دون تصريح، لما فيه من مخالفة لأمر ولاة الأمر الذين أمر الله بطاعتهم بما فيه خير لنا ولهم. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ولما في مخالفتهم من الإضرار بالحجاج وتعريض الأنفس للخطر. قال تعالى: ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقال صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. رواه أحمد. ثالثا، ينبغي على الحاج الأخذ بالأسباب الصحية والوقائية للمحافظة على النفس البشرية التي أمرت الشريعة بحفظها، كما قال تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ومن ذلك أحد اللقاحات الموصى بها قبل الذهاب للحج، وتجنب التعرض المباشر لأشعة الشمس، والحرص على شرب الماء بقدر كاف، والالتزام بالإرشادات الصحية الصادرة من الجهات المختصة. رابعا، ينبغي على الحاج الالتزام بالسكينة والرفق في المشاري والطرقات، والبعد عن التدافع وتعريض النفس والغير للخطر، والتقيد بتنظيمات التفويج ومسارات الحركة، والتحلي بالصبر والحلم والأخلاق الحسنة ومراعاة حقوق الآخرين. فعن جابر رضي الله عنه
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في حجته: أيها الناس السكينة السكينة، رواه مسلم. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، متفق عليه. خامسا، ينبغي على الحاج استثمار أيام الحج بالذكر والطاعة والإكثار من التلبية والدعاء وقراءة القرآن واجتناب اللغو وما لا ينفع، امتثالا لقول الله تعالى: فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ألا فاتقوا الله عباد الله، وكونوا عونا لولاة الأمر على خدمة حجاج بيت الله الحرام، واحذروا مما نهاكم الله عنه من الرفث والفسوق والآثام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وأطيعوا تدركوا رضاه. أيها المسلمون، من التوجيهات الكريمة للحاج والزائر والمعتمر: سادسا، يجب على الحاج الحذر من رفع الشعارات السياسية وغيرها في الحج، إذ الواجب على الحاج ألا يرفع شعارا غير التلبية لله. وقد روي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: زينة الحج التلبية. وقال مجاهد رحمه الله: شعار الحج التلبية. سابعا، يجب على أصحاب حملات خدمات الحجاج أن يتقوا الله تعالى ويبذلوا أقصى الجهود لتقديم أفضل الخدمات لضيوف الرحمن والعناية بهم والقيام بحقوقهم والوفاء بالعهود والالتزامات وتيسير أداء النسك لهم والتحلي بالأمانة والإخلاص، وذلك واجب شرعي عليهم كما هو واجب نظامي. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. وقال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. ختاما، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يشكر الله من لا يشكر الناس، رواه أبو داود. فلزاما علينا الإكثار من الثناء والدعاء لولاة أمر هذه البلاد المباركة الذين بذلوا بسخاء كل غال ونفيس في خدمة الحرمين وقاصديهما من ضيوف الرحمن، ولرجال أمنها ولجميع القائمين على خدمة الحجيج وتيسير حجهم، والإشادة بما تشهده خدمات الحج من تطور متواصل وتوسع كبير في المشروعات والبنى التحتية وتسخير للتقنيات الحديثة بما ييسر على الحجاج أداء نسكهم بطمأنينة ويسر، وكذلك الدعاء لسائر بلاد المسلمين. ألا فاتقوا الله وعظموا شعاره وحرماته واجتهدوا في تحصيل مرضاته. عباد الله، قال الله جل في علاه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأمهات المؤمنين وأصحابه أجمعين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهد الأمين بتوفيقك وتأييدك يا رب العالمين. اللهم انصر جنودنا المرابطين ضد المعتدين. اللهم عليك باليهود الغاصبين والنصارى الظالمين والمجوس الحاقدين وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم من أراد بلادنا وعقيدتنا وقادتنا ورجال أمننا بسوء فاشغله بنفسه ورد كيده في نهره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظ حجاج بيتك الحرام واحرسهم بعينك التي لا تنام. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة
وصائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.